فقلنا له: أوصنا شيخنا. فقال: يا ولدي، ثغور الأمة اليوم كثيرة، ولكن المجاهد في سبيل الله هل يستطيع الجمع بين جهاده وبين تربية طلابكم في الحلقات؟ قلت: لا. قال: أنت في إشرافك في الحلقة وبناء الأجيال هل تستطيع أن تقوم معها بالجهاد مع المجاهدين؟ قلت: لا. قال: يا ولدي، فالأمة تتناوب وكل على ثغر، وسيسأل الله كل واحد منا عن الثغر الذي مكنه منه. يقول الشيخ: أما أنا فقد سلكت طريقا في الدعوة والمناصحة وبذلت في ذلك نفسي، وسيسألني الله عن هذا الثغر فأسأله الإعانة. واعلم يا ولدي أنكم في حلقاتكم سيسألك الله عن الثغر الذي أنت عليه. فرضي الله عن شيخنا كم أزال بكلماته اللبس ووضع النقاط على الحروف.